ربما تيقولوا 21 titre. كيفاش ان المحافظة خدات سجلات 21 titre في مرة واحدة والناس ساكنين فيها وتسجلوا على اساس بحال ما كاين فيها حتى واحد؟ نعطيك واحد الكلمه، الله يجزيك بخير. المرة الجاية كصحافه انتم جيتوا بغيتوا تاخذوا المعلومات، حضروا في الجلسة باش تاخذوا المعلومات، حضروا في الجلسه، ماشي باش فقط راه غنديروا. الا كنتوا كتوقفوا تديروها كمهنه، دير المهنة ديالك كصحافي، mais ديرها كمواطن وكمبادئ aussi. وقف مع الناس اللي خاصهم توقف معاهم. ما عرفتش الاحكام كيفاش تيصوبوها. طلبنا منهم يوقفوا هذا الشيء، ما وقفوش في الوقت ديالو. الناس متضررين وربما كل شيء تيتفرج، ما عرفتش علاش كل شيء كيتفرج. ما يمكنش هاد الناس طاحوا من السماء بدون ما عندهم حتى اثباتات. عندنا اثباتات ديالنا، خاصهم يوقفوا من هذوك المسائل. وحنا كنطلبوا بالمحكمه والناس المسؤولين على الامن ديال الدوله، لان داخل في امن ديال الدوله. الا كانوا الناس كيمشيو لهم ممتلكات ديالهم بهذه الطريقه، الله يرحم الجميع.